عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 924، ونحن في كتاب المحمديون بين إهلاك قادم وإهلاك قائم، وفي محور رفض المترفين المفسدين الوعظ بالعدل. ونبدأ بالدولة الأموية، وهذه الحلقة الأولى، بعد كده في حلقة أخرى. الدولة الأموية دولة عربية قبلية نسبة للقبيلة، ويعني كانت تحكم بقانون القوة، ولا تلجأ للدين إلا لماما في تبرير ما تفعل. وتختلف بهذا عن الدولة العباسية. الدولة العباسية كانت تحكم بقوة القانون، ولكنه القانون الذي يصنعه لها فقهاؤها، زي الفرق كده بين عبد الناصر وبن سلام. عبد الناصر كان بيحكم بقانون القوة، ويجي السادات يحكم بقوة القانون الذي يصنعه له ترزية القوانين. المهم، الدولة الأموية كانت قاسية شديدة القسوة في التعامل مع خصومها. طبعا نحن نعرف يعني ما فعلوه في مذبحة كربلاء، وما فعلوه في الهجوم على المدينة وانتهاك حرمتها، وفي محاصرة مكة عبد الله بن الزبير، وما نتج عن ذلك من إحراق الكعبة. يعني كانوا في انتقامهم لا يجعلون حدا أقصى. في سنة 58 قيل عن عبيد الله بن زياد بن أبيه الذي كان واليا على العراق أنه اشتد في التعامل مع الخوارج، فقتل منهم صبرا جماعة كثيرة. صبر يعني يقتل، يعني يحطهم يسيبهم مرميين لما يموتوا. ومن ضحاياه عروة ابن أدية، وقد كان خارجيا مسالما، لكن هو قتله ليه؟ لأن ابن زياد كان في رهان له في الحصف، يعني بيعمل بقى حلبة سبق بالخيل. فلما جلس ينتظر الخيل واجتمع الناس وفيهم عروة بن أدية، فأخبر على ابن زياد فنصحه وقال له: 5 كنا في الأمم قبلنا قد صرن فينا، أتبلون بكل ريع آية تعبثون، وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون، وإذا بطشتم جبارين. فغضب عبيد الله بن زياد وقام وترك رهانه. فقيل لعروة: ما صنعت؟ والله لا يقتلنك. وبعدين ابن عبد الله بن زياد يعني أحضره، فأمر به فقطعت يداه ورجلاه، ثم دعاه فقال: كيف ترى؟ فقال له عروة: أرى أنك أفسدت دنياي وأفسدت آخرتك. فقتله عبيد الله بن زياد، وأرسل إلى ابنيه فقتلهما. يبقى مقابل أن واحد وعظ مسالم أن يحدث له هذا. بعد ذلك احنا نتوقف مع عبد الملك بن مروان. عبد الملك بن مروان في بدايته كان فقيها، وكان من زملاء سعيد بن المسيب. وحين جاءه بقى الاستدعاء إلى يذهب إلى دمشق ليكون مع أبيه، أطبق المصحف وقال: هذا فراق بيني وبينك. وراح لأبوه بقى وتجلى بشخصيته الحقيقية. وهناك حادثة مشهورة حدثت سنة 75 بعد مقتل عبد الله بن الزبير بعامين، وكانت طبعا المدينة موطن المعارضة. فخطب فيهم يهددهم ويقول: أما بعد، فإنه كان من قبل من الخلفاء يأكلون من المال ويؤكلون، يعني كان الناس بتسرق وأنا بسرق برضه. وإني والله لا أداوي أدواء هذه الأمة إلا بالسيف. أنا مش هعالجكم إلا بالسيف. ولست بالخليفة المستضعف، يعني عثمان بن عفان، ولا الخليفة المداهن، يعني معاوية، ولا الخليفة الأحمق، يعني يزيد بن معاوية. وبعدين
والله لو قال لي أحد بعدها اتق الله لضربت عنقه. يعني أي واحد يقول لي اتق الله أنا هقتله. يعني ده يذكرنا بقوله جل وعلا وإذ قال اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. المشكلة الكبيرة كانت مع واحد محترم جدا اللي هو سعيد بن المسيب. وسعيد بن المسيب كان فقيه المدينة، وكان زميل سابق، أو كان عبد الملك بن مروان زميلا له وأصدقاء. وبعدين صار في شيخوخته رمزا للمدينة وكبيرا للتابعين فيها. كان إنسان محترم لا يأخذ عطاء من الأمويين، وفي نفس الوقت كان لا يدخل في السياسة. يعني هو عاصر المحن الكبرى في الدولة الأموية، عاصر انتهاك حرمة المدينة ويعني اغتصاب نسائها في مواقعات الحرة، وعاصر بقى تحكم عبد الله بن الزبير. والآن سعيد بن المسيب كان مشهورا وكان محترما، فكان بقى دي المصيبة التي يقع فيها، لأن كل من يسيطر على الأمر عايز سعيد يبايعه، وسعيد يرفض يقول لهم يعني حتى تجتمع الأمة على حاكم. فعبد الله بن الزبير أمر ولي على المدينة أن يجبر سعيد بن المسيب على أن يبايع لعبد الله بن الزبير، فرفض. فضربه الوالي اللي هو والي عبد الله بن الزبير، ضرب سعيد بن المسيب 60 صوتا. وتخيل واحد بقى في نهاية العمر وشيخ كبير محترم ويضرب 60 صوتا لأنه رفض أن يبايع، وقال له أنا مش مع ده ولا مع ده. بعد كده تغلب الأمويون على ابن الزبير وقتلوه، وكان طبعا ده في خلافة عبد الملك بن مروان اللي هو الصديق السابق لسعيد بن المسيب. ففي أثناء الصراع طلب عبد الملك بن مروان إن سعيد بن المسيب يبايع للأمويين. فكان الوالي على المدينة هشام بن إسماعيل المخزومي اللي هو ابن عم سعيد بن المسيب. والقبيلة بني مخزوم دي قبيلة مشهورة جدا في قريش يعني. فأبى سعيد بن المسيب أن يبايع، فالوالي اللي هو ابن عم سعيد بن المسيب بأمر من عبد الملك بن مروان ضرب ابن عمه سعيد بن المسيب 60 صوتا، وأمر فطيف به في المدينة في هيئة مزرية. يعني مش بس ضربه، لا خليه يطوف. تخيل بقى ان ده يعني احسن واحد في المدينة من العلم والاخلاق الى اخره. ومنعوه ان يجلس في المسجد، يعني بعد ما سجن قعد في السجن فترة ومن افرجوا عنه، ومنعوه ان يعني يجلس في المسجد حتى لا يجتمع عليه الناس. و حين دخل السجن صنعت له ابنته طعاما كثيرا فأرسل لها يقول لا تعودوا لمثل هذا حتى لا يذهب مالي وأحتاج إلى أموالهم، وهذا ما يريدون، ولكن ابعث لي القليل. وكان سعيد يصوم كل يوم، أي كفى مؤونة نفسه تقديره في الطعام، وفي نفس الوقت رفض أن يأخذ راتبا أو عطاء من الأمويين، ولم كانوا بيعطوا عطاءات لكبار الناس يعني. وكان يقول لا حاجة لي فيه حتى يحكم الله بيني وبين بني مروان. وبعدين كان مسالم، كان لو خصم واحد من الناس ولو أراد إنسان أن يأخذ رداءه رمى به إليه. ومع ذلك لم يكن جبانا، فقد واجه طغيان الأمويين بشجاعة. لما راح عبد الملك بن مروان إلى المدينة وذهب إلى المسجد وشاف سعيد، فطلب أن سعيد يجيله. ده عبد الملك بقى بن مروان، فرفض سعيد أن يذهب إليه.
وحتى لما عبد الملك بعت الحاجب له قال له ترفق بسعيد، ولكن سعيد رفض أن يأتي واستعجب. يعني تعجب الحاجب لماذا لم يأمر عبد الملك بأن يقتل سعيد، لأنه رفض هذا، أنه رفض أن يأتي أن يقوم المقام من مكانه ويأتي إلى عبد الملك بن مروان. وحدث برضو أن عبد الملك بن مروان طلبه وهو في المدينة أن يأتي ليتسامر معه سعيد، وسعيد رفض. مات عبد الملك بن مروان وتولى ابنه الوليد بن عبد الملك، كان شاب مغرور وشاب سفاك للدماء كالعادة يعني. it is the nature of the family. فزار هذا الخليفة الشاب المدينة فوجد الناس يجتمعون حول سعيد يتعلمون منه، فأرسل إليه يستدعيه، فرفض المثول أمامه، فغضب وأمر الحاجب أن يذهب إليه ويقتله ويأتي له برأسه. أنا روح اقتله، هات رأسه هنا، ده في المسجد. فقال الناس للخليفة إنه شيخ المدينة وشيخ قريش وصديق أبيك، وما زالوا بالوليد بن عبد الملك حتى يعني كف عن سعيد بن المسيب. ظل سعيد بن المسيب يلازم المسجد وصوم الدهر وهجر الظالمين إلى أن توفى سنة 94. سعيد بن المسيب شخصية محترمة جدا، وقاس كثيرا من دولة ترفض أن ينصحها أحد بالعدل. أهلا وسهلا بكم أحبتي، برنامج محافظة القرآن في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.